المسجد العتيق وبعض الزوايا وبناء عدة مساجد جديدة وإصلاحات وهيكلة مجموعة من المرافق الدينية، بالإضافة إلى مشروع كبير ومتميز سيعرف النور إن شاء الله في الشهور المقبلة، وهو عبارة عن مركب إداري وديني وثقافي تقوم به وزارة الأوقاف والشؤون الإسلامية مشكورا في إطار هيكلة الحقل الديني الذي يرعاه أمير المؤمنين بغلاف مالي يفوق 50 مليون درهم. هذه المعلومة بلا شك ستكون في مستوى تطلعات أبناء هذا الإقليم لصيانة الذاكرة واحتواء علمهم وعلمائهم. وأستحضر هنا بهذه المناسبة حديثا نبويا شريفا للمصطفى الكريم صلى الله عليه وسلم حين قال: ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه فيما بينهم إلا ونزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله بما عنده. لأننا اليوم في حضرة أهل العلم والعلماء وحضرة القرآن الكريم لخدمة دينهم ووطنهم وملكهم، ومرسخين لثوابت أمتهم عقيدة ومذهبا وسلوكا، وموثقين البيعة لملوكهم من سلفهم إلى خلفهم. هذا الوفاء وهذا الإخلاص من هؤلاء العلماء البررة والفقهاء منبثق من حب ملوك الأسرة العلوية الشريفة للعلم وتقديرهم للعلماء من خلال الاستماع إلى مناقشتهم وآرائهم، إذ يحظى العلماء بمكانة رفيعة ومميزة، وذلك من خلال تنظيم القصر الملكي تحت الرعاية المولوية السامية لأمير المؤمنين لمجالس علمية دينية يترأسها جلالته في مناسبات عديدة يدعى إليها كبار العلماء للتحاور والمناقشة وإبداء الرأي في الأمور الفقهية. بحمد الله وتوفيقه وتسديده نلتقي بهذا الجمع الكريم في هذا اليوم السعيد وفي هذه الندوة الجهوية التي نسأل الله أن يجعلها مباركة، التي تشرف مجلسنا الموقر بإقامتها واحتضانها في هذا الربع من ربوع مملكتنا الغالية بمبادرة كريمة من مجلة سلسلة الاجتهاد القضائي وبرعاية ودعم من السيد عامل الإقليم المحترم، وبمشاركة ومساهمة نخبة فاضلة من الجامعيين والباحثين والمفكرين والمثقفين والفقهاء ورجال القضاء والمهتمين الذين تجشموا أعباء الطريق وتكرموا بحط الرحال فوق أرض إقليم قلعة الصراغنة وبين أحضان أهلها وأبنائها. فباسم المجلس الإقليمي وباسمي شخصيا نرحب بمن شرفنا بمقدمه الميمون من مناطق عدة من مملكتنا الغالية، ومن هنا من منطقة الصراغنة زمران، ليشاركنا في هذه الندوة الفكرية الفقهية التي تمثل حدثا متميزا ليس فقط لكثافة الحضور ونوعيته أو للتنوع والمستوى الرفيع للحاضرين، وإنما كذلك لأهمية المحاضرات والمساهمات الإيجابية في تجديد وإطراء مواضيعها التي تنطلق عبر المعلومات المفيدة والآفاق الواسعة المليئة بالعلم والمعرفة، واستعراض مسيرة علماء نابغين وبارزين في الفقه الإسلامي
من أبناء هذه المنطقة أسدوا خدمات جليلة وتضحيات جسيمة ساهمت في ترسيخ ونشر المذهب المالكي، وكان لهم دور فعال في إطراء التأليف الفقهي المالكي. السيد المحترم الفاضل السيد عامل إقليم قلعة السراغنة والسيد الكاتب العام بنفس العمالة، السيد المحترم رئيس المجلس الإقليمي، سيدي الفاضل رئيس المجلس العلمي بالقلعة، سيدي الفاضل المحترم رئيس المجلس العلمي بمدينة مراكش، السيد المحامي العام بمحكمة النقد، الإخوة والأستاذة بديعة الراضي ممثلة عن المكتب السياسي للاتحاد الاشتراكي، الأخ الأستاذ عبد السلام الباقوري ممثلا عن حزب الأصالة والمعاصرة، السادة المنتخبون ورؤساء الجماعات، سادة العلماء الأفاضل الذين بفضلهم تنعقد هذه الندوة. اسمحوا لي بداية أن أقدم كلمة شكر وتقدير، وهي لن تفي بالغرض للسيد عامل إقليم قلعة السراغنة الذي بفضل مجهوداته وبفضل مساعدته ومعونته تنعقد هذه الندوة المباركة اليوم. وعندما نقدم هذا الشكر بعيدا عن كل مجاملة وعن كل تقرب، فإقليم القلعة كله يشهد، وهذا شيء لأنه من باب ذكر الفضل لأهله فقط، من باب ذكر الفضل لأهله، فسكان القلعة وإقليم القلعة يشهدون لكم سيدي العامل بالمجهودات الجبارة التي تبذلونها لصالح هذا الإقليم. وبعد، أيها السادة الأفاضل، تسعى هذه الندوة التي تنظمها اليوم مجلة سلسلة الاجتهاد القضائي التي يتشرف العبد المتواضع بتحمل مسؤولية إدارتها، والمجلس الإقليمي لقلعة السراغنة، إلى أن تكون هذه الندوة إهابة رائدة بالعلماء والمفكرين ليطلعوا برسالتهم الاجتهادية في التنسيق والانسجام بين استمرارية تقيدنا بشرائع الإسلام وعقائده الصحيحة والحفاظ على تراثنا الحضاري ومقوماتنا التاريخية، وبين اندماجنا في مجتمع التكنولوجيا والحداثة تكيفا مع أوضاع العصر ومساهمة في توجيه الحضارة الإنسانية جمعاء نحو الخير والسلم. ومن المعلوم أن المغرب، واسمحوا لي أن أقول مثل هذه الأفكار أمام سادة العلماء المتخصصين والمطلعين في هذا الميدان، فالضرورة تقتضي مني أن أدلي بدلوي، فأرجو من سادة العلماء أن يتقبلوني ويتقبلوا بعض الأفكار التي أجيب بها أمام بتواضعهم، سيقبلون مني بعض ما سأشير إليه. قلت: ومن المعلوم أن المغرب ظل قلعة المذهب المالكي الرئيسية ومركز إشعاعه، وأن انبثاق العدل من فقه مالك وأصحابه، وما دام العدل أساس الملك، أي أساس الاستقرار والنمو والازدهار، فإن الهدف الأسمى للأمم المتحضرة هو سيادة العدل بين شعوبها، أي ما يصطلح عليه حديثا بدولة الحق والقانون، أي تحقيق العدل بين الناس. هذا المبدأ السامي هو الذي ترسخ في ذهن المسلمين مبكرا، وأنهم بالرغم
من إيمانهم بالرسالة المحمدية وبالنبي صلى الله عليه وسلم محمد صلى الله عليه وسلم، إلا أنهم لم يعترفوا له بسلطة القضاء إلا مؤخرا. يقول الله تعالى: فلا وربك لا يؤمنون بك حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدون في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. وتراثنا الإسلامي حافل بالمواقف الشجاعة لفقهاء قضاة، لأن هذه الصفة كانت لا تنفصل. بالمواقف الشجاعة لفقهاء قضاة تحلوا بالنزاهة والجرأة والشجاعة، ولم تأخذهم في قول كلمة الحق لومة لائم. وعلى هذا الأساس تحاول هذه الندوة التي تعتز بنخبة العلماء الأجلاء المشاركين فيها، سواء بمداخلاتهم أو بحضورهم، الاقتراب من سؤال هذه الندوة عبر التشديد على تشكل الحقل الثقافي والمعرفي بمنطقة سراغنا، اعتمادا على الإطار المرجعي المالكي وعلى دور الفاعلين الثقافيين في ترسيخ هذا الإطار، علما أن معظمهم انبنت مداركه ووعيه في رحاب جامعة بن يوسف قراءة وإقراء وتدريسا، أنموذجا مثاليا لما عرفه الوطن العزيز في مختلف جهاته وأقاليمه. ومن ثم يوائم أن أتعرض باختصار شديد إلى: 1. فقهيات المذهب المالكي من الوجهة النظرية، استقطاب صور بارزة من تطبيقاته في مجالس القضاء. 3. مختتما بدور علماء السراغنة والفعل الثقافي. الناقب إبراهيم الصادوق مدير مجلة الاجتهاد القضائي، اليوم تنظمون ندوة حول المذهب المالكي، لماذا سيد إبراهيم الصادوق في هذه الظروف؟ ننظم هذه الندوة نحن مجلة سلسلة الاجتهاد القضائي التي يتشرف العبد المتواضع بتحمل مسؤولية إدارتها، بتعاون مع المجلس الإقليمي لقلعة السراغنة بتنظيم هذه الندوة تحت عنوان دور فقهاء السراغنة في ترسيخ المذهب المالكي. هذه الندوة في اعتقادنا تكتسي أهمية بالغة نظرا للظرف الراهن الذي يسعى فيه بعض المغرضين بالتشتيت بين قبائل وأقاليم المملكة. نحن كمدافعين عن الوحدة الترابية لمملكتنا للمملكة المغربية نسعى من خلال هذه الندوة إلى عقد أواصر الجمع فيما بين المواطنين والعودة إلى وحدة المذهبية والعقدية للمغاربة قاطبة.